السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تعالى. شلونكم؟ طبعا هسه شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. راح احكي لكم هسه اني قصتي وموقف الي ويا صديقي كرار، واللي من وراء انضربنا، بلشنا طح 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 من وراء انضربنا، بس وين؟ بالإدارة من هاي العوادين الصلخ، ولكم ست عوادين، ثلاثة هنا وثلاثة هنا، أنا بصدق. فطبعا هسه اني ايش راح اسوي؟ راح احكي لكم القصة، بس طبعا هسه اول شيء يعني مقدمات اللي انا ما احبها. اشتركوا بالقناة وحطوا like وفعلوا الجرس ليصلكم كل شيء جديد، وعلقوا لي بالتعليقات مواقفكم. تا احكي ويا الله، بسم الله، نبدا نبي القصة. حلو هذا الشيء، حلو، يا الله. طبعا يعني هسه انتوا اسمعوا، هاي يعني قبل بالثالث، يعني اني وصديقي كرار كنا بالثالث اعز الاصدقاء. الله، شلون شاء الله حلو نكمل. وكنا يعني بنفس الرحلة، نجحنا وطلعنا اوائل و على الرابع. هناك بالرابع شلون كنا شباب؟ بالرابع كنا اكثر الطلاب، كنا سرسرية حشاكم، يعني طبعا كنا يعني ساعة احنا كنا قاعدين الرحلة الثالثة من هناك، يعني على الصفحة، مو يم الجامعة، لا، على الصفحة الثانية. ننام يمين يسار فوق فوق تحت تحت، كاف. هسه نبدأ ونكمل. وهناك شنو؟ بيوم من هذيك الايام، يعني بوقتها، يعني انا شو اتذكرها بوقتها، كنت اتذكر اربعاء، خميس، اي خميس كان بوقتها. ويعني انتوا بعد تعرفون انتوا الخميس الطلاب ما تداوم بالخميس، بس انا وصديقي كرار كنا بس احنا الاثنين، وبعد انه بعد ويانا هيك 10 طلاب، 5، اي 10 طلاب، 9. المهم بوقتها شنو؟ انا وصديقي كرار شلون كنا شباب؟ احنا كنا نغني، انا طب طب طح طح طب طب طح طح، وعلى هذيك الرحلة طبطب واغني واقول طب طب طح طح، وصديق شي يغني: قلب قلب وين وين غايب علي يا وين وين يابا. واحنا شنو؟ انا طبطب وهو شو يسوي؟ يغني. ما نحس لكم الا هيك طح راجدي، بس مو علي، على صديقي، وطح راجدي عليه وطح راجدي علي، وقبل انزل لي على هذيك الإدارة. لزمتنا من هي المديرة: أهلا وسهلا، شو مسوين اليوم؟ كان شنو؟ من هو يجي الاستاذ وش يقول لها؟ ست ست، اسمعيني ست، هذول شو يسوون؟ يطبطبون ويغنون وبأي درس؟ الدرس الإسلامي، هو يجينا بالإسلامي، فاحنا نطبطب ونغني. فشنو هو؟ عشان المديرة شنو قالت لنا؟ افتحوا ايديكم. أنا طبعا أول واحد قدمت، فتحت ايدي، فتحت ايدي، بس يعني أنا هو يعني شوف يعني سواد مو من فوق لي جوا، أنا طرف كليته كذا في ايدي. تعال لما انضرب ما احسب بوجه قوي، فضربتني الأولى طح ما حسيت بيه، الثانية طح ما حسيت بيه، الثانية هنا، الثالثة هنا طح حسيت بيها شوية، وهنا نعمتها شوية، الثالثة ايدي هاي كلها تحمر من هنا من هناك ماكو. صديقي كرار هناك خلوها سكت يتبكى: الله يسكت، والله انا بعد ما قلنا من هناك خلتها اربعة واحد، بس انا كان شنو؟ طح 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 على كرار ورجعنا فوق. بس يعني صديقي كرار يتوب؟ اكيد لا، ما يتوب. كان شنو؟ يرجع انه بيغني، بس هاي المرة مو اني لا طبطب، اني خارج الموضوع، انا تبت من ست عوادي، هو من اربعة ما تبت. فيعني هسه هو شنو قال لي؟ تعال طبطب وياي وانا اغني. قلت له لا، طبطب وثواني واحدة. فهو شنو سوى؟ جاب له هذا بطل، بطل جابه وبالرحلة طب طب طح طح طب طب طح طح ويغني. ويغني وهيج وجاك النوب الاستاذ وطح على قرقمته. هاي يعني قرقمته شوي عاد احمرت صارت طماطم. كان صديقي شنو يباوع له هيك ويقول له استاذ شلونك؟ اكو شي صاير؟ سويت لك شي؟ كان الاستاذ شو يقول له؟ لك يا ولد تعال اليوم هذيك المدير كتلتك 4 انا اقتلك اليوم 8. كان شي يقول له افتح ايديك. طح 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 طح، ماكو ايديه احمر، قضاها بكي درس الاسلامية كله. يعني يا حبيبي توب وفضها، توب وفضها. فاخير شي شنو؟ اني يعني بالاسلاميه اخذت ايش قد بيها؟ اخذت بيها 8، وكرا صديقي اخذ بيها 5. لو مقتولة انت هناك وتايب نفسي كنت هسه ما انضربت، بس لا ما يتوب ولا هنا بعد ما تاب ابدا والله لا يتوب. وبدرس الرياضيات فاتت لك المعلمة وش تصيح بس ما طلع تصيح الحد ما شنو اجتني انا وصديقي كرار. كان شنو تصيح؟ مراد احمد. كان اني نعم ست موجود هنا. كان شنو تقول لي؟ سن. كان شنو؟ كرار احمد. مو احنا اسمه ابو احمد شافعي، فهي شنو تعبان من اخوان. المهم كان شنو تصيح؟ كرار احمد. شو يقول لي؟ هو كرار اصلا مو يمه، مو يمه، هذا هو كرار، هو وين؟ بعالم ثاني ويغني بقلبه قلبه، بس شي يغني مو قلب وين لا تاب من عندها. شي يغني لا يا قلب لك شفت البخت أهم وعذاب. هاي قام لكم شنو يغني هو هيك بقلبه، هو انت بعدين نسيت اصلا. كان شنو ما يحس لكم طح عوده اجت هيك، بس والله هاي الست يعني ما ادري شنو تشتغلات قناصه، تشتغل يا ست قناصه بالجيش كانت، والله يا ما ادري الله. المهم كان تصلخ العودة هاي منه كلها، بس يعني والله شلون جابت هذي، بس شنو العودة وين؟ هيك مو انضربت هنا بقصته، كان وين؟ سبحان الله فرت علي وضربتني من هنا، يعني كرار هنا وانا هنا وما له علاقة، مو انضربنا اثنين. كان شنو تلزم لكم كرار طح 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 4 واد من اليوم. يعني باختصار صديق الكرار 16 عودة مضروب بيوم واحد. انا على الاقل بس يعني 6 ها هي تبت، بس هذا صديقي من هذاك اليوم اعتزل الاغاني وصار لكم مسلم وشيخ والسبحه ما تفارق ايديه ولابس لكم العقال ويغني او استغفر الله يا ربي ويقرا قران كليته. بس اكيد هذا مو كرار، ايش فيكم؟ ما جاي احكي انا على هذا صديقي، انا جاي احكي عاد على كرار الثاني يعني مراقب الصف، ما جاي احكي على يعني مو صديق كرار، لا المراقب هذاك صديق كرار على غلوتي انا وياه مثل الاخوان هيك لزق بلزق ما انتو طح انا وياه الحال ما رحنا وين؟ للخامس اللي هسه انا هسه في اسف لا يغركم الشكل، ترى عمري 14 فوق سنتي. المهم وهناك فصلانه كرارة بشعبة جيم انا بشعبة باء. المهم شباب هناك كرار ما ادري عنه شيء، بس احنا وين نتلاقى؟ بالساحة، نتلاقى بالساحة يعني عاد هناك يعني تخيل يعني هسه انا هناك اتمشى طرا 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 ويجي الكرار يقول لك ها يا وين يا وين، ولك اني طح الزقه براجلي وش اقول له؟ عبد الطيب لك اني عفتك وشفت لي غير اصدقاء ومن هاي السوالف. عاد هسه هو بعد لازق بيه طح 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 ماكو ما يتوب. المهم شباب هاي قصة من قصاصيصي عصاصيص. المهم يا شباب لا تنسون الاشتراك بالقناة وتحطون زر ال like، تدوسون زر ال like، أهم شي الاشتراك، نريد نصعد شوية. المهم اشتركوا بالقناة، حطوا زر ال like وفعلوا الجرس ليوصلكم كل شيء جديد، واهم شيء لا تنسون تعلقوني بمواقفكم تعلمون نشوفكم. مع السلامة.